مش مش اصحى بسرعة يا ابني، البيت بيغرق اندومي. ايه يا ماما سيبيني شوية، انا سهرت امبارح. يعني انت عاوز تنام والبيت كله بيغرق؟ انت ما عندكش دم يا ابني؟ يا مشمش انت فين يا ابني؟ انتوا لازم تدعموني بلايك واشتراك عشان الاقي ابني. يا نهار ابيض، ايه الاندومي ده كله؟ جه منين؟ فينك يا حبيب ماما؟ والله الدنيا هادية من غيرك. والله يا ماما الدنيا هادية من غيري